السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله صباحكم بكل خير حبايبي وأصحابي ومتابعيني في كل مكان، عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعًا البحر زي ما أنتم شايفينه كده بالمنظر اللي أنتم شايفينه ورايا ده أكتر من مرعب ورائع في نفس ذات الوقت، مع إنه مرعب، مع إنه رائع، مع إن إحنا في الشتاء، مع إن إحنا ماشيين بنص كم، تقدر تقول في ميكس غريب في البلد دي بيخليك تعشق كل خطوة فيها. تعالوا الموج شكله إيه؟ اللهم صل على النبي صلى الله عليه وسلم. البحر ممتع جدا، بصوا المنظر يا ولاد، ولكن مرعب جدا بنفس ذات الوقت. يعني اللي انتوا شايفينه ده، يعني اقول لك ايه، الله اكبر، ما شاء الله لا قوه الا بالله يا ولاد. طبعا ده شاطئ مينا حشيش، جمال فوق الجمال، لكن الصراحه هو جميل لكنه مرعب. ما شاء الله، اللهم صل على النبي، ما شاء الله. ما شاء الله لا قوة الا بالله، اللهم بارك. ما شاء الله. الموج شكله تحفة. انا نفسي اروح عند الجبل اللي هناك ده صراحة، نفسي يعني، لكن ما تيجي نروح. ما شاء الله، اللهم صل على النبي، الله اكبر. صوت الموج مرعب. تخيل بقى الموج ده، يا الله. شوف المية، ما شاء الله، الله اكبر يا ولاد، الله اكبر على الجمال. رائعة طبعا، اكتر من رائعة بمراحل، ما شاء الله. بس طبعا شتاء، زي ما انتم شايفين الجو عامل ازاي، جو شتوي، ما شاء الله. اللهم صل على النبي. السلام عليكم حبيبي يا غالي، ما شاء الله. شوفوا في الشتاء البحر عامل ايه، رامي ايه. اجري يا ولد. هو كده البحر، هو ده البحر. يا الله، يا الله يا ولاد، ما شاء الله، ممتع جدا. اوه واو واو واو. لا ما تبقاش. ما شاء الله، تحفة فنية صح؟ ما شاء الله. يعني انا باخد صور شخصية حاليا، ما شاء الله. هنا منظر الصور تحفة. شايفين المنظر عامل ازاي؟ ما شاء الله، الله اكبر يا ولاد. المنظر رائع، المنظر ده من اجمل المناظر اللي تحبها. شوف المية، شوف، تخيل البحر بصولجانه وبارتفاعه، اكتر من مبدع واكتر من سبحان الملك، سبحان الملك.
ميه تطلع فين؟ يعني الميه يا الله. غرقت ميه كلمه. مرعبه صح؟ مرعبه. ما شاء الله. طبعا هنا وضع تاني من التصوير. انما طلعت صور شخصيه بقى. هنا بطلع صور بشكل معين عشان انا بحب الموج ده، واقدر اطلع صور شخصيه، صور للقناه، صور للبروفايل، صور للمطرح ما انا بحب ابعت. واو، اللهم صل على النبي. بص الميه فين. يعني انا اقول لك هي كل موجه بتكتب لوحه فنيه من الجمال. واو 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 يا اولاد، انا منشكح. مين منشكح زيي؟ مين منشكح زيي من الموج ده؟ ما شاء الله. لا، الصمت في حرم الجمال وجماله، سبحان الملك على الجمال وعلى الطعام. شوفوا شلال الميه ده، شوفوا شلال الميه ده، ما شاء الله. ما شاء الله. تحفة فنية، لا اله الا الله، ما شاء الله. طبعا انا ان شاء الله في الايام اللي جايه كلها هنرفع لكم فيديوهات في كل مكان في البلد، في كل الشواطئ اللي انتوا عارفينها اثناء الصيف شكلها ايه، وانا واجبكم عليها ارفعها لكم اثناء الشتاء شكلها ايه. ولكن انتم بس مطلوب منكم حاجه واحده، تتفاعلوا على الفيديوهات، تحطوا لايكات، تحطوا شير، تحطوا كومنتات جميله، تحطوا كلام جميل، يوم الدنيا تظبط معايا، واقدر ان انا اعمل لكم اللي انتم عايزينه، واقدر ان انا ما شاء الله يا ولاد. اللي بصوا منظر السماء مع البحر وقت الغروب اكثر من رائع بمراحل. ما شاء الله لا قوه الا بالله. اللهم بارك يا رب، اللهم بارك يا رب، اللهم بارك يا رب. ما شاء الله. ما شاء الله. يلا اشوفكم على خير في فيديوهات قادمه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.